بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ دواق chargé de cours et du TD du module méthode numérique destiné aux étudiants de première année master énergie renouvelable. في هذا الفيديو راح نكملوا البقية تاع الشابتر نيميرو 3. اليوم الكور نيميرو 5. Toujours le titre de la chapitre هو programme de diffusion et rayonnement. الشيء اللي راح نشوفه في الفيديو هذا هو les méthodes de résolution des équations dérivées paraboliques par la méthode de Cronk-Nicholson. Donc les équations paraboliques حليناهم على الأول بلا méthode explicite, deuxième la méthode implicite. Donc راح نحلوهم بلا méthode de Cronk-Nicholson اللي هي la combinaison ما بين l'explicite ou l'implicite. دونك نشوفوا ليكواسيون تاع الاكسبليسيت زائد ليكواسيون تاع الامبليسيت نجمعوهم مع بعض راح نتحصلوا على هذا ليكواسيون. بعد ما نجمعوا ليكواسيون تاع الاكسبليسيت مع ليكواسيون تاع الامبليسيت، دونك هذه كيما راكم تشوفوا لهنا سي ليكسبليسيت وهذه راهي امبليسيت، واثنين هذا جا لانه لو تيرم هذا كيف ليكسبليسيت والامبليسيت، دونك اثنين حولناه لهنا نولي ألفا على 2 في المجموع هذا. هذه بعد ما نبسطوها نتحصلوا على هذه النتيجة، بحيث R هو توجور ألفا فوا دلتا تي على دلتا إكس يكون أو كاري. لو شيما نيميريك تاع هذه ليكواسيون هو بالشكل هذا. دونك لهنا عندنا لي تيرم تاع جي بليس أ، هذا راهو جي بليس أ جي بليس أ، وهنا في إي جي بليس أ، هاي راهي في إي جي بليس أ، وفي لو كوتي غوش في إي موان جي بليس أ، وهنا في إي بليس أ جي بليس أ، ولهنا في لو با. دونك هاي عندنا في إي جي لهنا ناقص إر في إي موان جي، وناقص إر في إي بليس أ جي. دونك هذا هو لو شيما نيميريك دو لا ميثود دو Cronk-Nicholson. L'algorithme تاع هاد لا ميثود توجور الأول on va introduire les conditions initiales A يعني A t égale à 0. A t égale à 0 يروح عندنا في دو x 0 égale f de x. ومن بعد ندخلو pour j égale هنا سي دو كيما شفنا في نفس لا ميثود امبليسيت. هذه اسمها لا ميثود سيمي امبليسيت، يعني تشبه بزاف لامبليسيت. اي 2 الام ناقص 1 نتحصل على هذا نتحصلوا على هذا. دونك هذه نفسها راح نبروغراميوها résulte du système les points intérieurs des domaines. Donc هذه هي l'algorithme تاعها. باش نفهمو مليح هاد لا ميثود on passe à l'exemple. Considérons une tige on a C qui نفس l'exemple السابق، نفس l'exemple اللي شفناه في لا ميثود explicite لا ميثود implicite راح نزيدو نشوفوه في لا ميثود de Cronk-Nicholson. Donc voilà la tige تاعنا. La température gauche c'est 100 degrés, la température droite 25 degrés, la température initiale il y a 20 degrés. Delta I, la longueur de la barre c'est 0,05. Le pas delta X هو 0,01. Le pas de temps il y a 3 secondes ou le temps maximal هو 9 secondes. Donc le maillage تاعنا عندنا 6 points selon X ou 4 points selon la direction de temps. Les conditions initiales à t de x0 نفسهم 20 degrés كي يكون x محصل 0,05 دونك 20 بكل راكم تشوفوا في 20 في اللحظة t يساوي 0. في les conditions au limite gauche t يعني t de 0 t égale 100 بحيث t أكبر من الصفر، دونك هنا 100. وفي t de 0,05 t هي 25 degrés بحيث t أكبر من الصفر. La méthode de Cronk-Nicholson, l'application de la méthode, هذه هي la formule تاعنا qui dit la discrétisation de l'équation parabolique avec la méthode de Cronk-Nicholson dans l'équation suivante. كي ندير نبسطوها نتحصلوا على هذا
لا فورمول بحيث ار هو الفا فوا دلتا تي على دلتا اكس كاري ويساوي هذه القيمة لأنه الفا معروف دلتا اكس معروف دلتا تي معروف. دونك كي نعوض ار لهنا في ليكواسيون هذه نتحصلو على هاد ليكواسيون. نبداو نعوضو عند اي يساوي عند اللحظة تي يساوي عند اللحظة تي يساوي دلتا تي، يعني في اللحظة لازم نحوسو على لا تومبيراتير لهنا، هادو معروفين هادو منا معروفين، نحوسو على هاد لا تومبيراتير عند تي دو تي 3 2 تي 4 2 تي 5 2 اكسيتيرا. هذه تي 6 2 معروفة. دونك نعوض لهنا عندنا اي يساوي 2، دونك 2 ناقص 1 هو تي 1 و جي يساوي 1، جي لهنا أكل يساوي حطو جي يساوي 1، دونك تي 1 2 ناقص 2 هذا العدد تي اي جي بليس 1، دونك الاي يساوي 2 1 زائد 1 يساوي 2 إتسيتيرا. نفس الشيء تعوض الاي يساوي 2 في ليكواسيون هذه والجي يساوي 1. طيب نتحصلوا على هذا نحصلوا على هذه ليكواسيون بنفس الطريقة. عند الاي يساوي 3، عند الاي يساوي 4، عند الاي يساوي 5، راح نتحصلوا على هذا النتائج. طيب هذه اللي هنا زدنا بسطناها لي تيرم اللي راهم معروفين نقدناهم من الجهة الأخرى. هذا التيرم معروف تي 6 2 راهي في لا كونديسيون أو ليميت، وهذا تي 1 2 راهي في لا كونديسيون أو ليميت كوش، وهذه كونديسيون ليميت 3. هذا نكتبوه سو فورم ماتريسيال بالشكل هذا. هذا أكل كوني نعوضوهم كي نعوضو هاد القيم نتحصلو على هذا الفيكتور هذا. La résolution de ces systèmes avec la méthode de Gauss ou Gauss-Seidel, Jacobi, etc. donne les résultats suivants. Les résultats suivants. La température au niveau des points des points R. Donc T2, T3, etc. Donc avec l'étape t égale delta t, عند t égale 6 secondes يعني 2 دلتا t، راح نستخدموا النتائج هذو اللي تحصلنا عليهم لهنا pour calculer la température في التروازيام لين هذا. Donc on utilise pour calculer à t égale 9 secondes يعني لهنا on utilise les températures calculées à l'étape précédente لهذا. Donc, il y a la méthode de Cronk-Nicolson. C'est presque la méthode implicite. Donc, la méthode célèbre, il y a la méthode explicite, on va dire l'implicite, on va Cronk-Nicolson. Résultat, l'évolution de la température, ce qui marche avec l'explicite ou l'implicite. Et donc, l'évolution de la température, عند اللحظة t يساوي 3 secondes كيفاش نشوفوا عند t يساوي 6 secondes وعند t يساوي 9 secondes. La comparaison ما بين هذه الميثود، la comparaison تاع لي ميثود. دونك في لا ميثود على حسب الفيديوهات اللي شفناها من قبل في الاكسبليسيت تي 1 3 تي 2 3 تي 3 3 و تي 4 3 لقيناهم هاك. هذا هما النتائج تاعنا عند 9 سكوند. عند 9 سكوند هذا هما لي تومبيراتور اللي لقيناهم. في الامبليسيت هذا هما، في الكرونك-نيكلسون هذا هما، وفي الاناليتيك تحل ليكواسيون هذيك افيك لي ميثود اناليتيك. باغ اكزومبل لا ميثود دو سيباراسيون دو فاريابل هذيك اللي نستخدموها بزاف نتحصلوا على هذا النتائج. الملاحظة اللي نلاحظوها من خلال هذا الجدول نلاحظوا باللي لا ميثود دو كرونك-نيكلسون son donne des bons résultats par rapport aux autres méthodes. بعد تجي لا ميثود implicite ولا ميثود اللي فيها لي زيرور اكبر ايرور بارابور هادو هي لا ميثود explicite. دونك كرونك-نيكلسون هي لو موان ديرور، ومن بعد تجي لامبليسيت، ومن بعد تجي ليكسبليسيت.
دونك هادو هما دونك خلصنا البروبليم ديكواسيون بارابوليك افيك لي تروا ميثود اكسبليسيت امبليسيت اي كرونك نيكلسون. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا. بالتوفيق ان شاء الله، ونتلاقاو في الفيديوهات اللاحقين ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.